السلام عليكم، مرحبا بك خويا موح زاد. لامين ديزاد. لامين ديزاد. ربي يحفظك. مرحبا بك خويا، نشكروك على الزيارة تاعك، ومن فضلك اذا قدرت تعاوننا بولد تاعي راه عنده عملية قامت لنا ب 250 مليون. وين؟ في دولة مصر. اه. وعطاونا البرية تاعها. البرية تاعها، facture. اه، facture تاعها. واش عنده هذا؟ واش يدير عملية على من؟ على الاعصاب تاعو. خوتنا خوتنا العزاز، باش نفسر لكم على الانسان هدايا، هذا الانسان خدام. خدامه. خدام قيس وقيس روحه، عملية تاع 250 مليون، الله غالب عليه، كرسي متحرك هاوليك تاع السيد هذا مسكين. الوليد هذا يا الوليد خصته عملية تاع اعصاب في الدولة المصريه. donc خوتنا، 250 مليون على اهل الجنوب ولا على اهل الشمال ماشي حاجه، 10000 10000 تعاونوا السيد هدايا وهذا الانسان يرتاح شويه. اخر نداء. هو ما يقدرش يتمشى ويحب في راحته، يحب يقدر يتمشى، وان شاء الله نطلبوا له ربي الشفاء. وما يقدرش يكتب، ما يقدرش يهضر مليح، وناقص بزاف، عنده حركيين 100%. ان شاء الله ربي ان شاء الله. شافه. قول تحيا الجزائر. تحيا. الجزائر، عوده. تحيا الجزائر. ربي يحفظك.